اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة.
اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.